هذا ما يقرا، ما يصعد على المنصة اذا ما يطق له ربع. فقالوا له: يابا، انت ثاني واحد. فركض للمغاسل بسكته، طق الربع بسرعه، اجى نص عوجه شويه. اجى مقدم الاحتفاليه، قال له: يابا، راح ناجلك خامس واحد لان انت شوي شاعر. عرفتها. اي. لا، عروبة، غزوان. مو عداي السلطاني. لا، مو عداي، تحياتنا لعداي. هاي قبل، هاي قبل، هسه الرجال. قالوا له: انت خامس واحد. راح بالحمام، طق الاشياء، رجع احول كلش. باوعوا له، قال خليه يطير من راسه. قالوا: يابا، راح نخليك مسك الختام بالاخير. قال: شني خامس؟ قال: لا، مسك الختام تقفله. والله راح كمل مسك الختام، منتظر.